سلام بنات والدراري، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم البنات غادي نشارك معكم les quiches كيجي بنات رائع، واحد العجينة بدون الزبدة وبدون البيض، الحشوه البنات بالمذاق الحوت بلا الحوت. كتجي البنات هاد الكيش كيجي رائعين رائعين بزاف. كنتمنى تجربوا مع افادوس ديالكم. تبعوا معايا البنات الفيديو حتى الاخر ولا تنساو ليا ال like في هذا الفيديو. بسم الله. اول حاجة غادي نحتاجو ربع كاس ديال الزيت النباتيه، غادي نحتاجو واحد المعلقة ديال العطريه ديال الحوت، غادي نحتاجو واحد المعلقة صغيرة ديال العطريه ديال القيمرون، غادي نضيفو ليه شوية ديال الملحة، غادي نضيفو كاس كبير ديال دقيق الفورص اولا 200 غرام ديال الدقيق. من بعد غادي نلبس الدقيق في الزيت. من بعد غادي نضيفو واحد جوج ديال المعالق ديال معالق صغار ديال النشا اولا مايزينا. من بعد غادي نخلط بين النشا والدقيق تيتخلطوا لي المكونات. من بعد غادي نضيف واحد 4 غرام ديال التخميره ديال الحلوة. من بعد غادي نضيف واحد ربع كاس ديال الماء. صافي البنات غادي نعجن دابا العجينة ديالتي ديال الكيش غير بالاطراف الاصابع، ما غاديش نحتاج ندلكوها. من بعد ملي جمعنا العجينة ديالتي ديال الكيش، هذا هو القوام ديالي. من بعد غادي نسرح الكيش، غادي ناخذ papier cuisson، غادي نرش ليه شوية ديال النشا. من بعد غادي ندلك الكيش ديالي، خاص ما يكونش غليظ بزاف وما يكونش رقيق. من بعد غادي ناخذ واحد الاطار مربع. صافي البنات غادي نقطع دابا العجينة ديالتي ديال الكيش. من بعد غادي نوجدو دابا الحشوه ديالتي ديال الكيش. في المقله غادي نضيف ليه شوية ديال الزيت النباتية، واحد الكمية قليله. غادي نضيفو ليه واحد الحبة ديال البصله اللي قطعناها على شكل مكعبات صغار. صافي غادي نديوها نجيبوها حتى تنزل ليا البصله وتاخذ لينا اللون الذهبي. صافي هنا البنات من بعد ملي نزلت ليا البصله وخدات ليا اللون الذهبي، غادي ندير واحد الكمية ديال الكفتة. الحشوه البنات اختياري، ممكن ديروا الكفتة، ممكن ديروا الطونه، ممكن ديروا الدجاج اللي متوفرة عندكم. بعد غادي نضيفو ليه دابا التوابل، غادي نضيف ليه شوية ديال الملحة، غادي نضيف ليه واحد راس المعلقة ديال البودره ديال الكروفيت، غادي نضيف واحد راس المعلقة ديال البودره ديال الحوت. هادو هما التوابل اللي غادي نديرو للحشوه ديالتي. كتجي البنات واحد المذاق، مذاق الحوت الا كتاكلوها كتجي البنات رائعة رائعة بزاف. غادي نضيفو ليه واحد جوج ديال المثلثات ديال الفرماج. صافي هنا البنات غادي نضيف دابا واحد الكمية ديال الفرماج ديال المورزاريلا، وهنا البنات غادي نطفيو دابا على النار. من بعد غادي نستمر في التحراك تيذوب ليا الفرماج. وهنا من بعد ملي برد ليا الحشوه ديالتي غادي نديرها في هذا الاناء. غادي نصيبو دابا l'appareil à quiche. غادي نضيف واحد الحبة ديال البيض، غادي نضيف واحد 3 ديال المعالق صغار ديال الياغور طبيعي. من بعد غادي نضيف واحد 2 معالق ديال الحليب، غادي نضيف واحد 3 غرام ديال الخميره، غادي نضيف واحد المعلقة كبيرة ديال النشا. صافي البنات، هما المكونات اللي غادي نضيفو l'appareil à quiche. صافي هنا البنات غادي نعمر دابا القوالب ديالي. راه هنا البنات راه الفران شحت ليه من قبل من الفوق ومن التحت. غادي نعمر القوالب ديالي ديال ال mini quiche وغادي ندخلهم للفران تيتحمروا ليا، ونتلاقاو ان شاء الله. وهنا البنات من بعد ملي خرجوا ليا الكيش ديالي، من بعد ملي ضفنا ليهم شوية ديال الفرماج ديال الموزاريلا من الفوق. صافي هنا البنات غادي نزولهم دابا في القوالب. كيجيو البنات رائعين رائعين بزاف. ايوا البنات هذا هما الشكل النهائي ديال ال mini quiche. كيجيو البنات رائعين رائعين بزاف بمذاق الحوت بلا حوت. كتجيو البنات رائعين رائعين بزاف. واحد العجينة ديال الكيش كتجي البنات مقرمشه، غادي تولي معتمدة عندكم. كنتمنى تجربوا مع افضل ديالكم. كنشكركم سواء البنات والدايكه في قناتي، كنشكركم على الكومنتيرات وعلى اللايكات ملي كتخليو ليا. كنشكركم بزاف بزاف. ان شاء الله حتى الفيديو اخر تهلاو في ريوسكم. يلا بسلام عليكم.